العمشه خير عليا. بالك ما كان لا Afrique لا قرايه لا عمار بوزوار. السكر هذا de toutes les façons، عندك ولا ما عندكش، كاين مضاعفات. الكلاوي الناس كامل راهم بالكلاوي تاعهم، donc la finalité راهي باينه. صافي ما نداووش. Ça sert à rien. صح معليش. Sincèrement. معليش. انت يا هي صح. OK. معظم الناس ما يحس بحتى حاجه ويقول لك بلي انا ما عندي حتى حاجه، والكلاوي تاعي هادو اللي جايين على 20 سنه جايين dans جايين. tous les cas جايين. صحيح، يقول لك ما نداويش. بصح نسقسيك حاجه. Oui. هو على كش ما راهو يحس دوكا كان مقيس بالكلاوي تاعو. Justement, c'est ça le problème, donc ça sert à rien de traiter. ايه ماهوش يحس، بصح كاينه حاجه، دوكا نعطيك مثال. انت عندك زعما السكر، وين شاو يدير في الكلاوي؟ يتفلترا شغل فلتر تاع الماء، شغل تاع حاجه. D'accord. صح، الا كان هذاك السكر زايد يدير مشاكل ولا ما يديرش في الفلتر؟ يقدر يهري ولا ما يقدرش؟ OK. يقدر يقيس له عروق ولا ما يقدرش؟ D'accord. يقدر يزيد له شحم ولا ما يقدرش؟ Oui. يقدر. يقدر. صح. اعطيني درك la solution. الحل. وين هو الحل؟ انا on a tous les produits تاعنا كامل، on utilise tous les produits و toujours c'est le même problème. هي شوف. نفس المشكل. معليش، دوكا الحاجه المليحه اللي تفرح هي c'est que دوكا كاين بزاف دراسات اللي بينت باللي كاين ادويه لتحمي الكلاوي كيما الادويه القديمه، خاطر كي تسقم السكر راك تحميهم déjà، بصح تحميهم زياده، يتسقم السكر ولا ما يتسقمش راهو محمي. D'accord، وهذا الدواء هذا شكون، c'est quoi؟ معليش، الدواء هذا نقولوا روح للطبيب تاعه هو اللي يقول له عليه. كاين بزاف دراسات، منهم دراسات فلو اللي قريناها دوكا، منهم دراسات واحد اخرين، انا نقولوا روح عند الطبيب تاعو. بصح دوكا تقدر تقول لي باللي صافي كاع الناس اللي تداوي يبراو الكلاوي تاعهم. لا لا، ماشي كاع الناس يبراو، الغالب. هذا هو العلم، و déjà العلم صعيب، ما تقدرش تلحق له الفكره انت مباشره. بصح كاينه حاجه مهمه ثانيه. اللي هي؟ العمشه خير عليا.